الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إنه لا نبلغ ذلك في ذمتك وأمر جوارك فقيه من فتنة القبر وعذاب النار وأنت خزائن الأرض. اللهم اغفر له إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أنت ربها وأنت هديتها. اللهم أنت ربها وأنت خلقتها وأنت هديتها للإسلام وأنت كبست روحها وأنت كبست روحها وأنت أعلم بسرها وعلانيتها. جعلنا شفعاء فاغفر له. جعلنا شفعاء فاغفر له. اللهم إنه عفو محمد كان يشهد أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبده ورسوله وأنت أعلم به. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته وإن كان مسيئا فتجاوز
لنا اللهم اجعل جملتنا سلام